السلام عليكم. السلام عليكم خوتي مرحبا بكم مع سيونس فاستي مع بروف ايوب. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو الدرس الاول في الدوره الثانيه بالنسبه للترونكوما، يعني جذع مشترك علمي اللي هو كما كتشوفوا لو كورون الكتريك كونتيني، التيار الكهربائي المستمر. دونك ان شاء الله الفيديو غيكون بالفرنسيه وممتو غادي نحاول انه اللي قلتها بالفرنسيه غادي نترجمها بالعربيه، يعني بحال غادي ندير الدرس بجوج لغات. دونك تبع معايا مزيان ونقول بسم الله. دونك الدرس ديالنا قلنا هو لو كورون الكتريك كونتيني. دونك غادي اول حاجه غادي نتعرفوا عليها هو لي تيب دو كورون و بيان لو تيب ديال الالكتريسيتي. دونك ناخذ واحد لا فينومين اللي كنعرفوها كاملين اللي هي الفروتمون، يعني الكتروزاسيون باغ فروتمون، يعني الاحتكاك باغ، يعني نجبدوا الكهرباء من خلال الاحتكاك. فكلكم كديروا هذه الطريقه هذه، انك تاخذ ستيلو كتقوم بالاحتكاك ديالو مع شي قطعه من القطن او لا من الثوب، وكتقربها لواحد القطعه من الورق وكتقوم بالحمل ديالها. دونك عندنا دو تيب دو الكتريسيتي. دونك بروميير تيب عندنا دونك قلنا دو تيب دو الكتريسيتي. Donc deux types d'électricité. Donc عندنا premier type positif ou négatif. Donc si donc type اللي عندنا donc il existe deux sortes d'électricité. عندنا électricité positive ou électricité négative. Donc إلا كان عندنا deux corps، عندنا واحد deux corps، هاد لو دو كور هادو sont chargés de même signe d'électricité. Ça veut dire عندهم moins يعني دو سين. فملي كيكون عندهم هاد لو سين بحال اش كادي نسميو هادو؟ كنسميوهم كنقولوا سو، يعني هاد لي دو كور سو ريبوسون، يعني اش غادي يطرى ليهم؟ غادي سوف يتنافر، يعني تنافر، يعني حتى شي واحد فيهم ما يقرب عند الاخر. دونك نقول ريبوسيون. دونك الا مشينا وعندنا باغ اكزومبل دو، يعني هذا لو كان عندهم ميم سين، سوا موان مع الموا سوا البلوس مع البلوس، ماشي غير دات هنا الموا راه البلوس، لا بلوس ولا موان. دابا الا عندنا دو كور شارجي، يعني لو سين ديالهم ديال الكتريسيتي ديفيرون، يعني شارجي دو سين كونترير، يعني لو سين ديالهم الي كونترير، صافي دير بلوس مع الموا. هادو اش غادي نسميوهم؟ دونك اش غادي يطرى ليهم؟ ساتيرون، يعني تجاذب، يعني chaque élément ou chaque corps il va tirer l'autre avec chez lui. donc غادي يجروا لعندنا، يعني هنا تجاذب. دونك نديروا واحد الريزومي. تعرفنا دابا حنا على لي تيب ديال الالكتريسيتي، عندنا بوزيتيف والنيجاتيف. وهذه سي اون غومارك صغيره، هو انه الا كان عندك دو كور عندهم ميم سين، دونك راه غادي ايفا سو روبوزون، والا كان عندهم ميم سين غادي ايفا ساتيري. صافي دير الا خديتي مثلا مثلا ناخذوا هذه حديده وهذه حديده، الا حكينا بيناتهم واش غادي يتقاربوا؟ لا. علاش؟ حيت عاد غيكون عندهم ميم سين بلوس ولا موان. سي الا خديت هذه ان فير وهذه اون باغ ودرت لا فروتمون، غادي يكون واحد لاتيغ بيناتهم، حيت واحد غيكون شارجي بوزيتيف وواحد غيكون شارجي نيجاتيف. مفهوم؟ دونك هذه بروميير بوين ديالنا. دونك غادي ندوزو دوزيام بوين عندنا هنايا هو لا ناتور ديال لو كورون الكتريك. ناتور دو كورون، يعني طبيعة التيار الكهربائي. دونك لا ناتور دو كورون الكتريك، دونك لا ناتور دو كورون الكتريك هنا غادي نهضروا على دو سورت. تبع معايا مزيان، الدرس راه بسيط، هو غادي تتبع معايا فقره بفقره. دونك لا ناتور دو كورون الكتريك، هنا غادي نهضروا على لا ناتور دو
il a عندي un conducteur. Dans les conducteurs, électriques. Les conducteurs électriques هما الموصلات. يعني الموصلات مفهوم. دونك غادي ناخذوا لي كونديكتور الموصلات عندنا ان ميتال. دونك الا كان عندي ان ميتال صافي الماركور بدا كيخوى. الا كان عندنا ان ميتال qui sont responsables de déplacement ديال le courant هما les électrons. Donc dans les métaux les électrons libres se déplacent هما qui responsables les déplacements ديال l'électron le courant. Donc قلنا الالكترونات هما المسؤولة عن حمل التيار الكهربائي في الموصلات. والموصلات هنا كنوصل خدينا ميطال يعني فيليز. دونك شبك هنا باش تفهم فيليز. دونك الا كان عندنا واحد الفيليز اللي مسؤول على التيار مور التيار الكهربائي هما الالكترونات. دونك le courant électrique dans les conducteurs métalliques est dû à un mouvement des électrons qui circulent dans la borne positive vers la borne négative. هذه مهمة تعرفها. La circulation ديال le courant électrique عندنا هنايا il va se circuler dans la borne positive vers la borne négative. يعني انتقال التيار الكهربائي من القطب الموجب نحو القطب السالب يعني خارج المولد يعني à l'extérieur du générateur. On va dessiner un schéma d'un circuit. Donc la borne positive et la borne négative. Donc les électrons par exemple les électrons sont le signe ديالهم le sens ديالهم il est contraire ديال le courant électrique. Le courant encercle dans la borne positive vers la borne négative à l'extérieur du générateur. Mais les électrons ils circulent dans le sens contraire يعني من البورن نيجاتيف vers la borne positive. مفهوم. دونك غادي نعاودو بالعربيه. هو ان قلنا منحى التيار الكهربائي هو من القطب الموجب نحو القطب السالب خارج المولد. بالنسبه للالكترونات فهو العكس ديال التيار الكهربائي من السالب نحو الموجب. مفهوم. هذا بالنسبه للموصلات. الا كان عندي ان كوندكتور الكتريك يعني في الموصلات. دابا دو بروميير ناتور هي هذه. لا دوزيام ناتور هي اللي كان عندي سوليسيون يعني لا ناتور دو كورون دون لي سوليسيون électrolytique. يعني une solution électrolyte يعني محلول الكتروليتي. محلول شنو غيكون فيه؟ الا سمينا الكتروليتي يعني غيكون فيه ايونات و يعني الايونات كاتيونات والانيونات. دونك هنايا لي زيليكترون كونتيان دي زيون يعني لي زيليكترون عندنا فيهم دي زيون. هادشي راه شفتو في اولى اعدادي عفوا ثالثه اعدادي. يعني ان الالكتروليت يعني هذا الالكتروليت هذا كيحتوي على دي زيون. هاد لي زيون هادو فيهم دي زيون بوزيتيف اللي هما كاتيون نسميوهم لي كاتيون. غادي نديسينيو باغ اكزومبل ا بلس غادي نسميوه ا بلس. وفيه عاوتاني دونك في المحلول الالكتروليتي فيه ايونات موجبه كنسميوها الكاتيونات. وعندنا دي زيون نيجاتيف. هاد لي زيون نيجاتيف كنسميوهم دي زانيون بموا. يعني الا لقيتي واحد لاطوم ولا ان اون موليكول فيها اون شارج نيجاتيف سي ان نيون. الا كان بوزيتيف سي ان كاتيون. دونك لي الكتروليت كيكونوا فيها هادو. باغ اكزومبل غادي ناخذ حنايا ان الكتروليت بحال هكا غيكون فيها Cu2+ او N3- ou bien Cl- ou bien SO4- يعني فيه دي زانيون و دي كاتيون. دونك لي زيون بوزيتيف غادي نعرفوا حتى هما لو سونس ديالهم. دونك لي زيون بوزيتيف هنايا
et se déplace vers l'électrode liée à la borne positive de générateur. غادي ناخدو générateur ديالنا à la borne positive, la borne négative. هذه une solution électrolytique. دونك هذا هو la borne positive ديال الالكترود ديالنا، لا بورن بوزيتيف ديالو. هاد لا بورن بوزيتيف اش غادي يكون فيها؟ انود. هنا لا بورن نيجاتيف كاتود. صافو دير غادي ناخدو حنايا النيون سي ال موان او سي ال موان سي ال موان سي اي دو بلس سي اي دو بلس. Les exemples. D'abord, on va connaître le sens dial Cl- Ce2+, yani l'anion ou le cation. Donc, les ions positifs se déplacent vers l'électrode liée à la borne positive du générateur. يعني هاد les ions هادو. Donc, Ce2+, فين غادي يمشي؟ هنا البلوس غادي يمشي للموان. فين هو الموان؟ هو هذا، يعني غادي يمشي لهاد الالكترود هذا، غيطلع من هنا باش يمشي لابورن نيجاتيف. مفهوم؟ بالنسبه للموان غادي يمشي لابورن والالكترود اللي فيه الانود اللي غادي يمشي لبلس. دونك ملي قلت هنا كاتود حيت هذا بلس، هنا انود موان، ديما خاصني نشوف الانود فين كاين، هو اللي غيمشيو ليه لي موان، والكاتود كيمشيو ليه لي بلس. دونك حنا عرفنا لو سونس ديال لو كورون الكتريك، يعني 3 ديال لي شوز خاصكم تكونوا عارفين: لو سونس ديال لو كورون، و لو سونس ديال لي زيليكترون، و لو سونس ديال لي زانيون والكاتيون. قلنا لو كورون من البلس فيغ لو موان، لي زيليكترون من الموان فيغ البلس، لي زانيون كيمشيو للبلس يعني الانود لابورن انود. بالنسبه لي كاتيون كيمشيو للكاتود فين كاين الموان. داكوغ؟ دونك هادو شي ما خصكم تعقلوا عليها مزيان. دونك هنا عرفنا لو سونس ديال هاد لي زانيون. مفهوم؟ دونك comme une conclusion نقدروا نقولوا ان le courant électrique est un mouvement de porteur des charges des électrons، يعني les électrons électriques ديالنا. دونك في les métaux les porteurs de mobile ديال l'électricité sont des électrons. بالنسبه لك كانت عندنا une solution électrolytique فهما les porteurs mobiles هما les ions. يعني الا كان عندنا موصل يعني ميطال يعني فلز اللي كيكون مسؤول على توصيل الكهرباء هما الالكترونات، والا كان عندنا محلول المسؤول هنايا هما لي زانيون ولي كاتيون. مفهوم؟ دونك بالنسبه لهاد لابارتي غادي نهضرنا دابا على التيار الكهربائي شنو هو، تعرفنا على المنحى ديال كل حاجه. فيديو جاي ان شاء الله غادي نكملوا الجزء الثاني. دونك الا كنت اول مره تشوف لا فيديو بارطاجي مع صحابك باش انهم يستافدوا حتى هما من هاد الفقره هذه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.